موجود في كل الأعراف وكل الديانات، حتى في النصرانية واليهودية كان موجود، وموجود لحد الآن في الكتاب المقدس. عندك سليمان عندك تزوج 1000 امرأة في سفر الملوك، والرب ما عتبه أبدا. يعقوب تزوج 4 نساء عندك في كتابك. داود تزوج أكثر من امرأة في كتابك. موسى تزوج أكثر من امرأة. وأيضا إبراهيم كانت عنده هاجر، وكانت عنده سارة، وكانت عنده أكثر من امرأة أخرى. وأتحداك تعطيني نصا واحدا في الكتاب المقدس بصريح العبارة يمنع تعدد الزوجات. لا يوجد، لا في العهد الجديد ولا في العهد القديم، كلها استنتاجات. وفي بعض الكنائس اليوم على فكرة تبيح التعدد. فالتعدد موجودا، كان موجودا وما زال موجودا. تمام. انت انت بتقول دلوقتي تكرار الزواج عند النصارى. تمام. سليمان اتجوز انت بتقول 1000 مرة. تمام. 1000 امرأة. كلامك اللي انت بتقوله ده بتاع سليمان اللي هو اتجوز 1000 مرأة، ده كلام غير صحيح وما فيش دليل. عندك دليل ان سليمان اتجوز 1000 مرة؟ ايوه عندي دليل. تعدد الزواج عند المسيحيين موجود، مش ايوه عندي دليل. ما للأسف نحن نعاني مع النصارى الذين لا يفتحون كتابهم. طيب كمل كلامك وأنا سأخرج لك النص. يا رجل صوتك بعيد. بتشتم وبتقول بيرشملكم نساء في الكنيسة. صوتك بعيد شوي، علي صوتك. انت بتقول دلوقتي سأرد عليك. لحظة أنت أنكرت أن سليمان، تمام، أنكرت أن سليمان كانت عنده 1000 امرأة، صح؟ صح. تمام. أنا أرسلت لك الآن على الخاص النص. افتح لو جنبك الكتاب المقدس سفر الملوك. افتح سفر الملوك الأول، اقرأ سفر الملوك الأول الإصحاح 11 والعدد 3. يلا يا ذكي، يلا يا جميل. مش ألم تقل إن سليمان لم يكن عنده 1000 امرأة؟ اقرأ لنا سفر الملوك الأول الإصحاح 11 والعدد 3. يلا اقرأ. ها يا مايكل اقرأ. مايكل بتقول اقرأ سفر الملوك الأول الإصحاح 11. تمام. 13 11. وكانت له 700 من النساء سيدات و300. أيوة جميل. أعد القراءة، متعنا بالقراءة، أمتعنا بقراءتك. أعد. وكانت له 7 700 من النساء سيدات من السرار فعملت نسوى قلبه. جميل. وكمل. انت كاتب الآية، انت جاي 700 زائد 300 كم يطلع؟ 700. استنى انت تفسير يا اسمع. 700 زائد 300 كم يطلع العدد؟ في الحساب. اسمعني يا مايكل. شيخ زين اسمعني. لا انت اللي تسمعني رجاء. انا لا افتري على الكتاب المقدس واتي بنصوص. هو مش ناقصه اصلا افتراء، هو مفتري على نفسه بنفسه يعني. اسمعني يا مايكل جاوبني بس. انت شاطر في الرياضيات صح؟ 7000 زائد 300 700 زائد 300 كم؟ انا مش مفوق. انا مش في الحساب. انت بتحكي لي في الحساب. احنا دلوقتي اوضح لك انا 1000 اللي انت بتقول عليهم، 1000 نساء اللي انت بتقول عليهم. وضح لنا. دول اللي شفتهم انتوا كان متجوزهم 1000 دول. انت جبت التفسير بتاعه. صح. معلش يا جماعة أنا نسيت. صح. تمام. أنا نسيت يا جماعة أني آتي بتفسير نص كان لسليمان
700 امرأة حرة و300 سرية. نسيت، أنا نسيت إني آتي بتفسير 300 و700، نسيت إني آتي بالتفسير هذا، لأنه الناس مش عارفين معنى 700 ولا يعرفون معنى 300. آسف يا جماعة، أنا ما أتيت بالتفسير. فسر لنا معنى 700 و300 يا مفسر يا مايكل، تفضل فسر لنا كيف لسليمان كان له 300 امرأة حرة، أو 700 امرأة حرة و300 سرية. هي فسر لنا أنت، أنا مش فاهم، ولا واحد من المتابعين فاهمين معنى 700 و300. فسر لنا أنت معنى، تطلع معنا 700 الآن روحي ورمزي. فسر لنا 700 و300. عارفين أي نص يا إخوة يطالب هو بتفسيره؟ النص الموجود في سفر الملوك، في سفر الملوك الأول الإصحاح 11 والعدد 3 يقول: وكان له 700، يعني سليمان، وكان له 700 من النساء، 700 من النساء السيدات، و300 من السراري، فأمالت نساؤه قلبه. هذا النص الذي يطالب بتفسيره، هذا هو النص. يا رجل انت حتى معنى تفسير، التفسير معناه هو ايضاح الشيء الغير واضح. تريد مني اتي بتفسير عشان يضحكوا علي الناس؟ اتي بتفسير 700 و300؟ فسر لنا انت يا مايكل، فسر لنا. ما عارفه ليه، تعرفون لماذا هو قال جبت التفسير؟ هم مرسخين في راسهم في الكنيسه اي واحد يجيب لك نص من الكتاب المقدس يقول له هذا التفسير. يجيب له مثلا نص واضح، ابن الله هات التفسير، نص كذا وكذا هات التفسير، هات التفسير، مبرمجينهم على هذه. فسر لنا تفضل يا شيخ زين. طب انت هتسمعني ولا هات؟ نعم اسمعك. اسمعني سيبني، اديني فرصه اتكلم. انت انا بسيب وتحكي براحتك، انت ليه كل ما انا بتكلم انت بتقاطعني؟ انا تركك تتكلم. ممكن تكلم انت. بص انت ثاني بس خليك، انا هجيب لك التفسير، يلا جيب التفسير. ماشي؟ جيب. معاك. معاك. يبحث عن تفسير. يا تحب تحكي في حاجه ثانيه؟ خلينا في حاجه ثانيه عبال ما لا يوناني ولا حاجه ثاني. هذه مقولة البابا شنودة، لما حد يقول لك نص يوناني يقول له لا يوناني ولا حاجة ثاني، أنا عايز النص ده. شوفوا لهجتي المصرية، أنا عارفها، متأكد إن لما أتكلم مصري أتكلم صح، حتى لو كنت مش مصري. أنا على فكرة عارف كويس المصرية حق مايكل. فادينا تفسير النص ده لو سمحت بعد إذن حضرتك. أيوة منتظرينك. برمجينهم على هذا الكلام. أي واحد يجيب لك نص من الكتاب المقدس هات التفسير، نص كذا هات التفسير، نص هات التفسير، هات التفسير، لدرجة إن حتى النصوص البديهية أصبحوا يطالبون تفسيرها. مثل هذا النص يقول واضح: كان لسليمان 700 امرأة من السيدات و300 من السراري. لا هات التفسير، لازم تأتي بالتفسير. ها يا مايكل، وجد التفسير أن لسليمان لا 1000 امرأة؟ أنا عارف متفاجئ، هو في البداية أنكر لأنه لا يعرف الكتاب المقدس، لم يعلموه هذا، رسخوا في عقلي قارن بين 4 نساء و1000 امرأة، وعمره ما الرب عاتبه على هذا. بالعكس، الرب كان سليمان حبيبه حسب سفر صموئيل، الرب أحب سليمان. ولو أن سليمان فعل شيء فيه إثم مستحيل الرب يحبه. لماذا؟ لأن في سفر المزامير يقول عن الرب: أبغضت كل فاعلي الإثم. الرب يبغض كل فاعل إثم، لكن سليمان ما أبغضه. في سفر صموئيل يقول أحب سليمان. تمام؟ فهذا دليل أن فعل سليمان كان صحيح. وجدت التفسير؟ اسمعني يا شيخ، اسمعني. سامعك. بس ما تضحكش، ما تعملش، ما تضحكش، خلينا احنا ايه زي ما. لا أنا يا مايكل، أنا لما أضحك كله ما لا أبدا،
يا أستاذ مايكل، أنا لما أضحك، اسمعني بس أوضح لك هذه النقطة، لما أضحك ليس استهزاء بك أبدا، أنا أحترمك كشخص وأتمنى لك الهداية والطريق الحق، بس أنا طبيعتي هكذا، حتى في البيت دائما أضحك الحمد لله، يعني هذه طبيعتي أنا في هذا، لكن ما أدري، هذا طبيعتي، سأحاول أن أبكي ولا أضحك. كويس هكذا؟ يا تفضل رد يلا. انا مسامحك انا مسامحك انا مسامحك. المهم وجدت التفسير أهم شيء. دلوقتي احنا نسيب اللي هو بتوع السؤال اللي انتوا سالته احسن. لا انا هجيب لك التفسير بعدين، خليه نسيبه ليه؟ عشان ما نضيعوش بس الوقت، وخلينا في ايه، نسيبه ليه؟ خلينا في ما هجيب لك التفسير، ما تقلقش انا هجيبه لك، بس خلينا. طب جيبهولي.